يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله. يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله. يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله. يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله. يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله. يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله. يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله. يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله. يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله. يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله. يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله. يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله. يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله. يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله. يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله. يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله. يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله. يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله. يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله. يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله. يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله. يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله. يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله. يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله. يا حي يا قيوم أستغفر الله
لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله
لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله
لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله